ضروري سمعتوا بالقضية ديال الخبرة هاد الايام، محركة بزاف الخبره. بزاف الناس ما عارفينش اسباب علاش الموطور كيمشيو الخبره. moteur sportif تشد ليه موتور، علاش موتور وراق الصون. Yo، السلام عليكم les amis، j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم شو بايكر dans une nouvelle vidéo. والله الا ça fait plaisir نعاود ناخذكم في هاد la vidéo نهضر معاكم. Désolé على le retard. المهم هاد الايام هادي راكم غتكونوا لاحظتوا انني ما بقيتش كنخرج بزاف ديال les vidéos، ولكن راكم عارفين شنو كاين، كل واحد الظروف ديالو. كنحاول ندير لكم le plus de vidéos possible. هو موتور راه كنخرج بموتور، ماشي ما كنخرجش، غير هو كاميرا ديما عندي في الدار كتبقى محطوطه. اصلا هاد les vidéos هادو كاملين اللي كندير انا كنديرهم par passion، يعني كيعجبني ندير les vidéos، داكشي علاش. و merci beaucoup الناس كاملين اللي كيدعمونا دائما ب les commentaires، ب les likes. والله الا داك الدعم ديالكم هو اللي كيخليني انني ندير plus de vidéos. فهاد la vidéo، vidéo جديده، موضوع جديد. الا كنتو اول مرة غادي تشوفوني واكتشفتوني عن طريق هذا الفيديو، ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام او انستغرام affiché لكم هنايا، تابوناو لتحت، ديروا un like و un commentaire، قول لهم شنو بان لكم في هاد la vidéo. طاكسي نكسنا، ما عرفناش ندوزو اليمين ولا اليسار. ما علينا ما علينا ما علينا. المهم الموضوع ديال هاد la vidéo les amis هو ان مؤخرا غادي تكونوا الى عندكم صحابكم عندهم ماطر كبار et cetera، غتكون ضروري سمعتوا بالقضية ديال الخبرة. هاد الايام محركة بزاف الخبره. بزاف الناس ما عارفينش اسباب علاش الماطر كيمشيو الخبره، surtout الماطر ديال des gros youtubeurs. المهم ما غاديش نقول شكون، ولكن des youtubeurs راه كانوا ما حطوش des vidéos لمدة طويله. السبب الرئيسي هو ان مشى لهم ماطر، كتوقف السلام سلام طن الوراق كدا، جيب dépannage، هز حط، ايوا كتوقف، كتولي في 6 شهور ديال الخبرة وتسنى شي يخرجك موطوراك ومشاكل. هاد les informations اللي غنعطيكم هما des informations اللي صحاح، mais الا درت شي غلط ما فيها بس قولوا لي في les commentaires، فعوض ما ان يجي شي واحد يبقى عليا انا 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 اش كتقول دا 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 با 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 تا تا تا. اكتب لي اخويا في commentaire راك غلطتي، راه ماشي داكشي اللي كتقول راه ماشي صحيح، باش حتى انا نصحح الغلط ديالي، ولا كنت عندي شي معلومة غلطه نستافدوا كاملين. المهم الاغلبية ديال الناس اللي مشاو لهم ماطر، surtout اغلبية ديال الناس اللي تشدوا لهم ماطر، c'est des motos sportives. Moteur sportif تشد ليه موتور، علاش؟ معروف ان moteur sportif كيجري، فهمتي، كيجبد تبارك الله، كيجري في الطريق. Donc moteur sportif في المدينة ما غاديش يمكن لك تبقى غادي به ب 60 كيلومتر في الساعة القانونية اللي دايرين الدوله. يعني شوف، بغيتي ولا كرهتي، في واحد الوقيته غتحط لهم واحد 140 150 في وسط المدينه. بالنسبة للناس اللي عندهم السخونيه، بالنسبة فهمتي، يعني هما الدولة ما غاديش يفهموا هذا الشيء، لحقاش المهم ماشي في les compétences ديالهم. ولكن المهم هما دايرين واحد القانون، ما خداوش بزاف ديال les points en compte باش انهم يخرجوا داك القانون ديال 60 et cetera. ولكن المهم على كل حال كيبقى ان القانون اللي داروا هو اللي خصو يتبع. الناس اللي عندهم moteur sportif مشاو لهم moteur sportif، كاين شي ناس اخرين عندهم moteur roadster مشاو لهم. السبب الثاني واللي هو ان هاد الناس اللي مشاو لهم les motos ديالهم، كاين عندهم شي ناس وراق ال cent، هما ال cent راه ماشي réglé، ال cent راه réglé، يعني فهمتي، غير ان عارفين داك الموتور اللي مكتوب فيه ال cent قبل عند من كان، شكون مولاه، شكون يا كيكون مخرجينو الدولة ولا مشفور ومدخلينو للبيع ولا. المهم كيك بزاف بزاف ال cent فيها بزاف ديال الشروط. زيدوا نتوما، شنو بغيتو تبقاو واقفين هنا ولا شنو؟ Donc اغلبية كيوقف في شي barrage ولا شي حاجة بحال هكا، السلام عليكم، كيعطيه اوراق، كيجبد ليه الوراق كاملين. واحد الموتور اللي غادي، المهم كيبان لهم موتور وراق ال cent، كيقول لي هذا غيمشي للخبره. هي واحد الحاجة قالوها بزاف ديال الناس والصراحة ما كذبوش فيها. موتور كاين شي ناس مشاو لهم ماطر للخبره مره، جوج، ثلاثه، اربعه. علاش؟ لحقاش فاش كديو لك موتور خبره وكتخرجوا ما كيعطوك لا reçu لا ورقه، ما كيبوانتيوكش في شي système باش يعرفوا ان داك الموتور راه déjà داز في الخبرة بلا ما يعاود يدوز عاوتاني. Donc يقدر يشدوك اليوم، يعاودوا يشدوك غدا، فهمتي، ماشي غدا لحقاش الموتور يمشي للخبره المده، ولكن راكم فهمتوا، يشدوك هاد المرة يقدروا يشدوك عشان المرة اللي موراها. المهم مشى خدا خبره ولاد الحاج، صافي موتور مشى للخبره مره، يشدك يلقى عندك ديك الورقة ولا يبوانتيك في شي système، يلقاك في ال système déjà موتورك داز الخبره، صافي السلام عليكم وعليكم السلام، ما تعاود لي عاوتاني دير موتوري الخبرة والحالة وداكشي. فهمتي؟ خاصكم تعرفوا واحد الحاجة اخرى مهمه، هما ان المدينه، المهم زعما la ville، ماشي المدينه زعما la ville فيها كاميرات reliées مع ال poste الكبير ديال البوليس. donc خصوصا الناس اللي كيبقاو غادي في heure de pointe، تهز موتور، كان هنا موتور عاوتاني قدام بوليس، داكشي كلشي راه كيتشاف. وفاش كيكثروا عليهم الشكاوي، خصوصا الناس ديال 12 الليل، بو هكا راه ما فيهش silence وغادي مكعط مع الوحدة ولا جوج الليل، هادوك راه كيوصلوا الشكاوي للبوليس، كيجمعوا واحد le nombre ديال الشكاوي، صافي كيقلبوها علينا حنا، كيقول لك لا صافي دابا بداو ديروا الخبره، الحمله. هادشي علاش كيطراو هاد الحملات وهاد البلانات كاملين هادو، بسبب هاد الشيء. donc الدراري عندكم مواطر كبار، الله يسهل عليكم، ولكن ترجلوا معانا، عرفوا فين تجريو، عرفوا فين ديروا les bêtises، ما ديروش فين مكان. هي المراحل فاش كتوصل اللحظة ديال انهم يديو لك موطورك للخبره، راه خاصك تعرف واحد الحاجه، ان واحد 70 ولا 80% ديال la chance داك الموطور كيكون معروف، كدوز ديما من نفس البلاصه، كدير ديما نفس المسالة، ديما كدير نفس الحوايج، du coup موطور كيكون معروف، فهمتي؟ غير كيجي كيراونديك ولا كيلونسيك كتعرف موطورك. دابا راه ولات، خصوصا ولات القضية ديال ان ممنوع تطلع بلاكا، donc بلاكات ولاو معروفين، يعني ما عندك فين تزاقى حبيبي، فهمتي؟ درتي شي حاجة غتشد عليها. المهم هضرت لكم شوية على الاسباب ديال لالا مولاش الخبرة والمشكل ديال الوراق ال son. راه ماشي كاع الماطر ال son ماشي régl، وماشي كاع الماطر ال son régl، وماشي كاع الماطر ترقيم سابق régl. يعني انت وزهرك ولا انت وشطارتك، انت والتقلاب ديالك، بغيتي تشري موطور قلب مزيان، فهمتي؟ هذا ما كان les amis، نتمنى تكون هاد la vidéo استفدتوا منها وعجباتكم. خليو لي واحد commentaire تحت، قول لي اش بان لكم في هادشي اللي قلت، و نتلاقاو في la vidéo الجاية ان شاء الله. كان معكم شو بايكر، دخلوا عندي انستغرام، تهلاو في راسكم، bye bye، peace.